طالع. مو رضا طارش طبعا ابغى. نفس. قال لي شنو سالفتك ذاك؟ هم نفس الموضوع. قال لي سالفتي ما تسولف. قال له تحكيها. قال له مو انا بدي انتحر، ليش ما تعوفني؟ قال له لا، ما اعوفك الا تحكي لي. يابا خلنا ننتحر. قال له لا، سولف سالفتك. سولف له. قال له انا تزوجت ارملة عندها بنيه. البنية عجبت ابويا فتزوجها. okay؟ فصرت عم ابويا من بنت مرتي. طبعا كلها صحيح، اذا تركزون كلها صحيح. تزوجت ارملة عندها بنيه. عجبت ابويا تزوجها. فصرت عم ابويا من بنت مرتي، ابويا اجا ولد فصار الولد اخويا من ابويا وحفيدي من مرتي. لان هي جدته فاكيد انا جده. اجاني ولد فصار حفيد ابويا وابويا نسيبه لان الولد اخو مرت ابويا وابني خاله من ابويا.